السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا اليوم في فيديو جديد. اليوم غادي نوجد بسكويت ديال الدراجي صغار. جوج ديال الانواع اللي كيجيو رائعين بزاف وكيعجبوا الوليدات. نبداو على بركه الله. نقول لكم شنو غادي نحتاج في المقادير. غادي نحتاج 250 غرام ديال الدقيق الفورس، وغادي نحتاج 70 غرام ديال الزبده، وغنحتاج 40 غرام ديال السكر سنيده، واحد البيضه متوسطه الحجم، الحليب في حاله الا ما تجمعتش لينا العجين، والنكهه اي نكهه كتفضلوا نتوما. انا غندير الناطا، الا بغيتو ديروا الفاني او الا بغيتو ديروا القشور ديال البرتقال اللي حبيتو تقدروا ديروه. ندوزو على بركه الله. غادي نحتاج باش غادي نعجن، غندير الغربال، غنغربل هذاك الدقيق ديالي. بسم الله. ميتين وخمسين غرام. انا غادي نحضر جوج ديال الانواع ديال البسكوي. غندير صبيعات بالشوكولا، النوع الاخر غادي نطبعوه باي طابع بغينا، وغادي ندير شيشه ديال الملح، نسيت ما قلتها لكم. غادي نضيفها على الدقيق، غادي نضيف هذيك الزبده، بعدا سكر سنيده، وهذيك الزبده كتكون على درجه حراره المطبخ. وغادي نحاول ندخل هاد الزبده مع الدقيق، ما غاديش ندلكو، غنحاولوا غير ندخلو هكا الزبده، نرملوه صافي. بعد ما رملت هذاك الدقيق ديالي مع الزبده، غنجيب هذيك البيضه غنضيفها. هاد العجين راه ما كيكونش مرخوف لينا بزاف. بسم الله. حتى نخلط مزيان هاد البيضه كاع تنسجم ليها مع الدقيق. عاد غادي نشوف واش غادي نزيد الحليب ولا لا. هي راه غادي نزيدو واحد شي شويه باش كتبقى العجين ما مجموعاش. وحليب عادي ما دافي ما حتى شي حاجه، بارد. غادي نضيف النكهه اللي كنفضل، اي نكهه بغيتو نتوما كما قلت لكم واللي موجود عندكم في الدار. نضيف واحد شي شويه صافي. غنبقى نضيف الحليب شويه بشويه، غير شويه ماشي بزاف، ونخلط كما قلت لكم. هذا الخليط كيكون عندنا عفوا العجين كيكون عندنا مشد فرافو، ماشي مرفوف بزاف. صافي. من بعد ما صافي جمعت العجين ديالي، هانتوما كيفاش كيكون. المهم مقاد فراسو. غادي نقسم العجين على جوج، وغادي نشكل كل واحد بوحديتو، وغادي نوريكم شنو غادي نحتاج في هذاك الشيء اللي غادي نحتاجو للتزيين. غادي نقسم العجين ديالي هكا على جوج. المهم انا فرشت البلاستيك الغذائي. غادي نحاول نطلق هذا العجين ديالي يكون هكا مستطيل. المهم ها انا طلقت العجين ديالي، هانتوما كتشوفوا، وكنخليه شي شويه غليظ، ما كنرققوش بزاف هكا. هذاك البلاستيك الغذائي اللي فرشت ليه كندير شي شويه زيت، وكنعاود نغطيه هكا من الفوق، كنغطيه مزيان. نعاود نجيب
المهم كتغطيوه باش ما كيشمكمش شي ريحه في الكونجيلاتور ولا شي حاجه. فوالا غادي نقلبها. شفتوا راه العجين خصكم تكونوا كتحكموا فيه، الا كان مرخوف بزاف راه كيعذبكم. دابا اش غادي ندير، غنديرو شي بلاطو بحال هكا، شي حاجه تكون مقاده، وغادي ندخلو المجمد نصف ساعه وصافي. عاد غادي نقطعوه. هادي غادي نطلقها عادي كما كنصايبو الصابلي، وكذلك ندير لها نفس الطريقه وندخلها المجمد. المهم نخليهم نص ساعه ونتلاقاو ان شاء الله. السلام عليكم، انا رجعت لكم. خليت العجين ديالي ارتاح تقريبا ساعه في الكونجيلاتور. المهم كيكون قابط راسو. دابا غادي نبداو بالشكل الاول اللي غادي نديرو صبيعات. غنبداو بسم الله. غادي نقطع بحال هكا. نتوما السمك والعرض اللي بغيتو غادي ديروه. انا غنديرو بحال هكا. هانتوما كتشوفوا غادي نقطع العجين ديالي كامل بهذه الطريقه هذه. نحاول نديرهم متقادين باش يجوني نفس الشكل. بعد ما قطعتهم كاملين غادي نعاود نقسمهم في النص. اللي بغى يخليهم طوالين يخليهم طوالين، غير هما غيجيو طوالين بزاف. غنعاود نقسمهم. ما غاديش نقسم بحال هادي بحال هادي اللي في الجانب، غادي نخليهم بهذا الحجم هذا اولا الطول. بسم الله. غادي نحاول نشوف واش جايه في الوسط ونقسمهم. صافي. وغادي نجيب لاطه ديال الفران وندوزو الشكل الثاني ان شاء الله. صافي انا درتهم في الثانيه ديال الفران. هذا الشكل الاول كيخرج لنا 32. تبارك الله كيخرج لنا كميه كثيره. دابا غادي ندوزو للشكل الثاني ان شاء الله. بالنسبه للشكل الثاني انا غنجيب هذا الطابع هذا اللي كان فيه جوج ديال الاحجام، هذا الصغير وهذا الكبير. انا غندير غير بالصغير. بالنسبه لهذا الشكل هذا ما غاديش يخرج ليا بزاف حلقاش الطابع كبير. ومجرد فكره واقتراح، نتوما تقدروا ديروا غير من الاخرين اولا غير من هادو اللي حبيتو. بسم الله. غادي نطبع بحال هكا حتى نكمل جميع العجين اللي عندي. المهم بركو حلقاش العجين كيكون جامد. تقدروا ديروا نتوما اي طابع عندكم تقدروا تستعملوه. فوالا. حاولوا تستغلوا جميع الاطراف ديال العجين باش ما تضيعلكمش العجين ويجيكم بزاف ديال الكاطو الطبول. هنا احنا ما كنرققوش بزاف. قبيله ما وريتكمش كيكون بحال هكا.
صافي. دابا غنديرو حتى هو الصينيه ونرجع لكم نقول لكم شحال خرج ليا من حبه. المهم انا كملت هذوك اللي قطعت الاخرين، جاوني 11 من هذا، تبارك الله كتعطينا كميه كثيره وكتبقى ليا العجينه بحال هكا. ما كنعاودوش نجلوها، ما كنسطوش راسنا معاها، كنقطعوها بحال هاد الاشكال هكا وكنحطوهم غير هما في الطياب، كنردو لهم الملح لقاش ما كيكونوش غلاضين. هكا كيجيوني حسن الصراحه، كيما جا كنديروهم وراهم كيجيو زوينين. هانتوما كتشوفوا صافي. انا غادي نخليكم غادي ندخلو من الفران يطيب ورجع لكم تشوفوا شنو غنحتاجو في التزيين ديالهم ان شاء الله. انا رجعت لكم، البسكويت ديالي راه طاب، هانتوما كتشوفوا انا حمرت هاد الاصابع ديال البسكويت كاع من الجوايه كاملين باش يبان زوين، كاع الجوايه ب4. وها هو هذاك الشكل الثاني كذلك. صافي وشنو غنحتاج للتزيين؟ غنحتاج شوكولا سوداء وشوكولا البيضاء والقشور ديال البرتقال معسلين، انا كيعجبني مع الشكلاط الاسود. وبالنسبه غنحتاج الفيرميسيل الاسود، الفيرميسيل الملون، هاد العقيقات، اي حاجه عندكم نتوما ديروها. هاد الارقام هادو اللي كنديروا للدراري الصغار، هادو بقى لي منهم واحد شي شويه، انا كنطلع الفوق. صافي غنبداو على بركه الله. غادي نجيب شي صينيه وغادي نفرش فيها ورق المطبخ. غنجيب الشوكولا بسم الله وغنبدا. انا ما درتهمش طوالين بزاف، هكا هو قياس زوينين. غندير لحد هنا نص الشوكولا وغيبقى لي النصف الاخر منين غيتشدوا. بسم الله. كما قلت لكم بالنسبه للديكوراسيون ماشي ضروري ديروا بحالي، اي حاجه متواجده عندكم في الدار تقدروا ديروها. انا بالنسبه لهذا الشيء دائما كيكون عندي، حلقاش كل مره كنبغي نصايب لولدي شي حاجه هكا هكايا. صافي وغادي نحط على الورق بحال هكا. عاد غادي نزوق باش ما بغيت. دابا راه الجو بارد دغيا دغيا يجمد لينا الشوكولا. هانتوما انا غندير هاد الارقام الحمد لله. هاد الاصابع ديال الشوكولا جاو بحال الفريز. صافي انا نقرب لكم اسمحوا لي كاين شويه البرد دغيا قاسني. كذلك غادي ندير الشوكولا البيضاء هذه يمكن نحتاج معلقه. غادي نخليو غير واحد شي شويه اللي ما مقيوش. وبالنسبه لهاد الفيرميسيل وداكشي كنديرو غير في الوجه، مغاديش نحتاجو نديرو لها كامله بحال هكا. غنجيب الفيرميسيل الملون وغنديرو هانتوما كتشوفوا. كذلك غندير واحده اخرى. دابا غندير من الاخر، غنجيب الشوكولا السوداء يا اما غادي نعمروه كامل يا اما غنديرو غير النص. انا غندير فيها كامله هذه، كتكون تبقى شويه غليظه. صراحه تقدروا تفرحوا وليداتكم بشي حاجه بسيطه.
غادي نجيب العقيقات هذا وغنديرهم من الفوق. هانتوما كتشوفوا كي جا رائع الصراحه. كنعقل ملي كنا صغار كان واحد الكاطو كيشبه لهذا. صافي المهم انا غنكمل كاع الكميه اللي عندي ونرجع لكم. كما قلت لكم راه الطريقه ديال التزيين اختياريه باش ما بغيتو كيف ما بغيتو نتوما حرين. انا غنكمل ونرجع لكم ان شاء الله. انا رجعت لكم. هذا هو الشكل النهائي ديال البسكويت ديالنا، كيجي زوين بزاف وكيعجب الوليدات الصغار. هانتوما كتشوفوا هذا زينته بالقشور ديال الليمون اللي معسلين. هادو درت لهم شكلات البيض والكحل، هادو كذلك درت لهم الفيرميسيل، وهادو هادوك العقيقات هادو درت فيهم السميات. كتبت فيهم طه، السميات ديال الاصدقاء اللي كيقراو مع اختي كاينه عندي، وغدا غتدي لهم منهم ان شاء الله. صافي المهم نتمنى ربي ما نكونش طولت عليكم وتعجبكم لا فيديو، والسلام عليكم. الفيديو المجيء ان شاء الله.